صلي على النبي. يركز على ال partie وان شاء الله مربوح. يا ودي ريت صوتي باش يخليه في ال terrain، ما عادش نروح به الجمل. وترجي الدولة. متابعي قناة حنبعل، على سلامتكم، مرحبا بكم في حلقة spéciale متابعة ذهاب نصف نهائي مباراة الترجي الرياضي التونسي اللي يستقبل الأهلي المصري. أجواء في ال live. جاجا بنتي تبع بينهم فرنسا على الماتش. عسلامة من تونس، عسلامة من تونس. نخدموا بالتعليمات احنا اختي، ما عندوش test ما يدخلش. هما داخل حالة على الكورونا، انت عباد فوق بعضها. même pas 1000 حلل وراه، انا وصلت دخلت لداخل وما حللتش راني. ترجي نحبوها راه، حتى ب défaite نحبك ونزيد نبغيك. مصر بقدرة ربي مربوح. خسرنا معركة ما خسرناش حرب، والترجي تبقى ديما لهنا.